أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت بصدد ذكر غزوة خيبر وتفصيل خروج النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر كالآتي: خرج من المدينة جيش الصحابة المكون من 1600 مخلص، وكان فيه 200 فارس. ولكن قبل المغادرة أرسل النبي صلى الله عليه وسلم تحت قيادة عباد بن بشر الأنصاري فريقا من العيون، وكانت مهمته حراسة الطرق أمام الجيش واستطلاع الأوضاع، ومن أجل الإلمام بطرق خيبر تم استئجار دليلين ب20 صاعا من التمر، أي حوالي 50 كيلو. ويقال إن اسميهما حسين بن خارجة الأشجعي وعبد الله بن نعيم، وكلاهما كان ينتميان إلى قبيلة أشجع. وخلال السفر من المدينة إلى خيبر نزل الجيش بالصهباء، فحان وقت الصلاة وتم أداؤها هناك. فقد روي في البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى العصر بالصهباء ثم دعا بالأوزاد، فلم يؤت من أصحاب المعسكر إلا بالسويق. فأكل رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى المغرب فمضمض ومضمضنا ثم صلى ولم يتوضأ. وكان بين الصهباء وخيبر 12 ميلا. وقد حدثت أثناء هذا السفر بعض الحوادث التي تبين أنه حتى في مثل هذه الظروف الطارئة كان النبي صلى الله عليه وسلم يهتم كثيرا بتربية أصحابه، ويستمر في التركيز على غرس الصفات مثل الانضباط والطاعة فيهم. ومن هذه الحوادث أنه شوهد في إحدى الليالي شيء يضيء أمام الجيش، فاهتم به النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد استطلاع الأمر علم أن جنديا من الجيش الإسلامي خرج من الجيش وكان يتقدم الجميع، وكانت خوذته تلمع في ضوء القمر، وكان اسمه أبو عبس. فقال صلى الله عليه وسلم: ائتوني به. وروى أبو عبس رضي الله عنه أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم خائفا، فسأله النبي صلى الله عليه وسلم عن سبب انفصاله عن الجيش وتقدمه، فاعتذر عن ذلك، فنصحه النبي صلى الله عليه وسلم بالسير مع الجيش. وبعد ذلك بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يحدثه، وكان من الصحابة الفقراء الذين لا يجدون ما يعينهم على السفر إلى هذه الغزوة. فكان قد جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، لا أجد زادا لهذا السفر، وليس في البيت من النفقة ما أعيل به أهلي. فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم رداء من ثيابه. فأخذ هذا الصحابي الحكيم هذا الرداء وذهب إلى السوق،
فأخبر الناس بأنه عطاء من النبي صلى الله عليه وسلم، فباعه ب8 دراهم، فأنفق 2 درهمين على مصاريف بيته، و2 درهمين على زاده، و4 دراهم على عباءة لنفسه، والتحق بالجيش. ففي أثناء الحديث مع أبي أبس سأله النبي صلى الله عليه وسلم: أين الرداء الذي أعطيتك إياه؟ قال: بعته. ثم ذكر كل ما ذكرناه آنفا. فلما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك من أبي أبس ابتسم، ثم قال: يا أبا أبس، إنك الآن فقير جدا، والذي نفسي بيده لئن عشت وعمرت طويلا لترين بعد فترة قصيرة أن معيشتك قد ازدهرت كثيرا، وازدادت نفقة أهلك، وكثرت لديك دراهم ودنانير والعبيد، ولكن لن يكون كل هذا جيدا لك. لقد رأى أبو عبس رضي الله عنه تحقق نبوة النبي صلى الله عليه وسلم بأم عينيه، وكان يقول: والله لقد كان الأمر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. أما التعريف بأبي عبس فهو أن اسمه الحقيقي هو عبد العزى، فغيره النبي صلى الله عليه وسلم إلى عبد الرحمن، وعاش 70 سنة، وتوفي في خلافة عثمان رضي الله عنه، وصلى عليه سيدنا عثمان رضي الله عنه، ودفن في البقيع. لقد ألقى النبي صلى الله عليه وسلم الصلح إلى بني غطفان، وكما ذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أثناء تقدمه نحو خيبر نزل بالصهباء، وصلى فيه العصر والمغرب والعشاء، وكان يبعد عن خيبر 12 ميلا. وبعد الصلاة دعا النبي صلى الله عليه وسلم الدليلين وأخبرهما بخطته للحرب، وقال: أريد أن أهاجم خيبر بطريقة أصبح حاجزا بين أهل خيبر وبلاد الشام، حتى لا يتمكنوا من الفرار نحو الشام، وفي نفس الوقت أريد أن أكون حاجزا بينهم وبين قبيلة بني غطفان، حتى لا يتمكنوا من تقديم أي مساعدة لهؤلاء اليهود. فخرج به دليل اسمه حسيل يمشي معه، ووقف عند مكان يؤدي منه إلى وادي خيبر طرق عديدة مختلفة، فسأله النبي صلى الله عليه وسلم عن أسماء هذه الطرق كلها، فأخبر أنها مثل حزن وشاش وحاطب وغيرها، وكان تحتوي كلها على معاني المشقة والضيق والغم والحزن. وكان اسم أحد الطرق مرحب، أي الرحابة والاتساع، فاختاره النبي صلى الله عليه وسلم تفاؤلا بإلقاء من الله تعالى. وقد علم النبي صلى الله عليه وسلم أن بني غطفان وعدوا أهل خيبر بالمساعدة، وأنهم خرجوا ب4,000 رجل بهدف مهاجمة الجيش الإسلامي قبل وصوله إلى خيبر. وكان بنو غطفان قد أرسلوا نحو خيبر جيشا يبلغ حوالي 1000 رجل بقيادة قادتهم المشهورين مثل تليح بن خويلد وعيينة بن حصن، وكان هذا الجيش قد وصل إلى حصون خيبر، بينما كان الجيش المكون من 4,000 رجل في طريقه للتصدي للجيش الإسلامي والقضاء عليه. تواصل النبي صلى الله عليه وسلم مع بني غطفان، وأرسل إليهم كتابا كتب فيه أن يبقوا على الحياد في حرب خيبر، وأبلغهم بوضوح أن هذا وعد الله لي أن ينصرني على خيبر. يرى بعض المؤرخين أن النبي صلى الله عليه وسلم أرسل إليهم أن يتوقفوا عن مساعدة اليهود ويسلموا، وإن فعلوا فسيتم تسليم خيبر بعد فتحها إلى هذه القبائل. ويقول البعض إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يضع لهم شرط قبول الإسلام، بل قال:
يجب ألا يساعدوا أهل خيبر، وإن ابتعدوا عن هذا على الحياد فسيعطيهم نصف المحصول السنوي لخيبر. ولكن الغرور تملك قلوبهم بسبب جيشهم المكون من 15,000 مقاتل في مقابل 1600 مسلم، وكذلك بسبب حصونهم المنيعة، مما جعلهم يرفضون قبول عرض النبي صلى الله عليه وسلم. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم سيد الخزرج وصحابيه المخلص سيدنا سعد بن عبادة إلى عيينة سيد عسكر غطفان، وكان في حصن مرحب سيد اليهود في خيبر بصفته قائدا لجيش غطفان الذي كان قوامه 1000 جندي. فلما علم عيينة أن سيدنا سعد جاءه ممثلا للنبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يأتي به داخل الحصن، فنهاه عن ذلك مرحب قائلا: يجب ألا تأتي بمندوب المسلمين هذا إلى داخل الحصن لئلا يتمكن من الاطلاع على الطريق المؤدي إلى الحصن. أما عيينة فكان يريد أن يدخل مندوب المسلمين لكي يطلع على قوتهم واستعدادهم ولوازمهم العسكرية الممتازة، ولكن مرحبا لم يوافق على ذلك. فقابل عيينة سيدنا سعد خارج الحصن، فنقل له سيدنا سعد رسالة النبي صلى الله عليه وسلم أن الله قد وعدنا بفتح خيبر، عليك أن تعود من هنا وتكف عن الحرب، وبعد فتح خيبر ستعطون تمور خيبر هذا العام كلها. فقال عيينة لسيدنا سعد: لن نتخلى عن حليفنا مقابل أي قيمة، ونحن نعلم كم تملكون من القوة. هؤلاء اليهود أصحاب الحصون المتينة، وإن عدد جنودهم الشباب أيضا كبير، وهم يملكون السلاح أكثر منكم بكثير. إذا واجهتموهم فسوف تهلكون جميعا، وهم ليسوا كقريش وغيرهم الذين انتصرتم عليهم. وأضاف قائلا: انقل رسالتي إلى محمد صلى الله عليه وسلم أيضا. فقال سيدنا سعد ردا على جواب عيينة الناجم من التكبر: إني أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيأتينك في حصنك هذا، وعندها ستطلب العرض الذي قدمته لك الآن، لكنك حينئذ لن تعطى سوى السيف، أي ستكون الحرب. ويا عيينة، قد رأيت أننا حللنا بساحة يهود يثرب، كيف مزقوا كل ممزق. قال ذلك لعيينة وعاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بما جرى بينه وبين عيينة كله، وقال بمنتهى الإخلاص: يا رسول الله، إن الله منجز لك ما وعدك ومظهر دينه، فلا تعطي هذا الأعرابي تمرة واحدة. يا رسول الله، لئن أخذه السيف لا يسلمنه ولا يهربن إلى بلاده، كما فعل ذلك قبل اليوم في الخندق. فكانت هذه القبيلة جاءت بجيش قوامه 6000 مقاتل لدعم قريش، ثم هربوا من هناك. نجد ذكر الرعب الإلهي وفرار غطفان أيضا. كان النبي صلى الله عليه وسلم قد قال: نصرت بالرعب، وهذا تحقق مرة أخرى لجيوش غطفان. فكما ذكر كان جيش غطفان الذي قوامه 4000 جندي يأتي خلف الجيش الإسلامي ليمنع المسلمين من الوصول إلى خيبر، لكن قدر الله ظهر فعاد هذا الجيش الغطفاني فجأة إلى بيوتهم. فقد ورد في كتب التاريخ والسير إن قائد جيش الغطفانيين
سمع من خلفه نداء قويا حيث كان منذر ينذرهم قائلا: إن كتائب المسلمين أغارت على بيوتهم وأموالهم ومواشيهم، وأنهم يأسرون نساءهم وأولادهم ويأخذون أموالهم. فعادوا فورا ولم ينصروا اليهود، وكان ذلك نصرا من الغيب، وكان نداء إلهيا. ورد اختلاف في بيان عدد جيش الغطفانيين، وكما ذكر من قبل في كتاب أن 1000 مقاتل من بني غطفان كانوا قد جاءوا إلى يهود خيبر لدعمهم بقيادة عيينة بن حصن، بينما ورد في غيره من كتب السير أن عددهم 4000. وكذلك قد ورد في بعض كتب السير أن جيش بني غطفان المشتمل على 4000 نفر بقيادة عيينة لما كان يسير إلى خيبر تكلم أفراد وفد النبي صلى الله عليه وسلم مع عيينة في الطريق، وبعده عادت هذه الكتيبة إلى بلادهم لرعب من الله عز وجل. هذا ما ورد في سيرة ابن هشام. أما النبي صلى الله عليه وسلم فتابع سفره إلى خيبر، فلما تراءت له حصون خيبر في ظلام الليل قال للصحابة: قفوا، فوقفوا كلهم، ثم قال: اللهم رب السماوات السبع وما أذللنا، ورب الأرضين السبع وما أقللنا، ورب الشياطين وما أضللنا، ورب الرياح وما أذرينا، فإنا نسألك من خير هذه القرية وخير أهلها، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها. أقدموا بسم الله. ثم سار رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتهى إلى المنزلة، وهي سوق لخيبر. صارت في سهم زيد بن ثابت رضي الله عنه، فعرس رسول الله صلى الله عليه وسلم بها ساعة من الليل، وكانت اليهود لا يظنون قبل ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزوهم لمناعتهم وسلاحهم وعددهم، فلما أحسوا بخروج رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم قاموا يخرجون كل يوم 10,000 مقاتل صفوفا، ثم يقولون: محمد صلى الله عليه وسلم يغزونا هيهات هيهات. فلما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم بساحتهم ليلا لم يعرفوا ذلك حتى طلعت الشمس. فأصبحوا وقد خرجوا من حصونهم للعمل حاملين مساحيهم ومقاتلهم، فلما نظروا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولوا هاربين إلى حصونهم. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى خيبر ليلا، وكان إذا أتى قوم بليل لم يغير بهم حتى يصبح، فما كان ليغير عليهم ليلا بل كان سيهاجم صباحا.
فلما أصبح خرجت اليهود بمساحيهم ومقاتلهم، فلما رأوه قالوا: محمد، والله محمد والخميس. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خربت خيبر، إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. ولم يمكث صلى الله عليه وسلم في المنزل طويلا، بل قد غير مكان الجيش. وعن ذلك ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وصل إلى خيبر فبات في المنزل وهناك أصبح. جاءه الحباب بن منذر وقال: يا رسول الله، إنك نزلت منزلك هذا، فإن كان من أمر أمرت به فلا نتكلم، فإن كان رأي تكلمنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو رأيي. فقال الحباب: يا رسول الله، دنوت من الحصون ونزلت بين ظهري النخل والأرض مالحة، وأنا أعرف أهل النطاع ليس قوم أبعد مدى سهم منهم ولا عدل رمية منهم، وهم مرتفعون علينا ينالوننا نبلهم ولا نأمن من بياتهم، يدخلون في خمر النخل. فتحول يا رسول الله إلى موضع آخر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشرت بالرأي، ولكن نقاتلهم هذا اليوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد أحسنت الرأي، لكن الناس نقاتلهم اليوم على أي حال. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن مسلمة الذي كان مسؤولا عن الحراسة، وقال له: انظر لنا منزلا بعيدا من حصونهم. فطاف محمد حتى أتى الرجيع الذي يقع بين خيبر وقبائل غطفان، ثم رجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، وجدت لك منزلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: على بركة الله. ولكن بما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد قرر مسبقا أن القتال سيكون اليوم من هذا الموقع، لذا بعد انتهاء المعركة مساء انتقل الجيش الإسلامي بأكمله إلى الموقع الجديد. وكان هناك عدة حصون في خيبر، ومن المهم أن نبين تقسيمها. فيما يتعلق بالتقسيم الجغرافي لحصون خيبر، يمكن وصفها كما يلي، خاصة وأن المعركة كانت تدور حول هذه الحصون التي فتحت واحدا تلو الآخر. هناك اختلاف ليس فقط في عدد هذه الحصون، ولكن أيضا في أسمائها، كما أن بعض أحداث المعركة نسبت إلى حصون معينة في بعض الكتب، بينما نسبت إلى حصون أخرى في كتب أخرى. في تاريخ اليعقوبي ورد أن عدد حصون خيبر 6، ولم يذكر حصن ناعم فيها، رغم أن معظم كتب السيرة تذكر أن معارك خيبر بدأت من هذا الحصن، أي ناعم. وفي الزرقاني ورد أن عدد الحصون 10. وبالنظر إلى جميع هذه الكتب يمكن القول إن منطقة خيبر كانت مقسمة إلى 3 أقسام: النطاط والشق والكتيبة، وكان تحتوي على 8 حصون موزعة كالتالي: في النطاط كان 3 حصون، ناعم والصعب وحصن الزبير، كان يسمى القلع في الأصل، ثم أصبح من نصيب الزبير بن عوام فاشتهر باسم حصن الزبير. وفي الشق كان حصنان، أبي وبري أو النزار كما ذكر البعض. وفي الكتيبة كان 3 حصون: القاموس والوطيح والسلالم. وتفصيل الحرب كالتالي:
ألقى رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة وجيزة قبل بدء المعركة، فقال مخاطبا الصحابة: لا تتمنوا لقاء العدو، واسألوا الله تعالى العافية، فإنكم لا تدرون ما تبتلون به منهم، فإذا لقيتموهم فقولوا: اللهم أنت ربنا وربهم، ونواصينا ونواصيهم بيدك، وإنما تقتلهم أنت. ثم أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم في القتال، وحثهم على الصبر. وأول حصن حاصره حصن ناعم الذي كان حصنا متينا، وقاتل النبي صلى الله عليه وسلم يومه ذلك أشد القتال، وقاتله أهل النطاط أشد القتال. وترس جماعة من أصحاب رسول الله يومئذ وعليه درعان وبيضة ومغفر، وهو على فرس يقال له الضارب، وفي يده قناة وترس. كان العدو يمطر السهام بكثافة، لكن المسلمين كانوا يطلقون السهام بحذر لقلة عددها، بل كانوا يلتقطون سهام اليهود الساقطة ويعيدون إطلاقها عليهم. وفي هذه المعركة ورد ذكر استشهاد محمود بن مسلمة. فقد تعب محمود بن مسلمة وأثقله السلاح وأنهكه الحر، فجلس في ظل جدار حصن ناعم. يقال إن زعيم اليهود مرحبا رآه فدحرج عليه رحا، ويقال أيضا إن كنانة بن ربيع هو من ألقاها من الأعلى. أصابت الراحة رأسه فهشمت البيضة حتى سقطت جلدة جبينه على وجهه، وأتي به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرد الجلدة فرجعت كما كانت، وعصبها رسول الله صلى الله عليه وسلم بثوب، لكن الجرح كان شديدا فلم ينجو محمود بن مسلمة، وتوفي بعد أيام قليلة. عندما جرح محمود واصى النبي صلى الله عليه وسلم أخاه محمد بن مسلمة قائلا: إن قاتل أخيك سيلقى مصيره قريبا. في ذلك اليوم الأول تكبد المسلمون خسائر فادحة، حيث أصيب 50 مسلما بسهام من الحصون. عند المساء توجه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رجيع وأمر الناس بالانضمام إليه. كان هذا هو الموقع الذي تم اختياره بناء على مشورة الحباب، وأصبح موقعا مركزيا للمسلمين. وكما ذكر سابقا كان هذا أقوى حصون اليهود، وكان يقود الدفاع عنه مرحب، أشجع وأشهر محارب في خيبر، يساعده أخواه ياسر والحارث، اللذان لم يكونا أقل منه شجاعة وجرأة. تشير روايات إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم استمر في القتال لمدة 10 أيام متواصلة. كان يخرج مصطحبا محمد بن مسلمة، ويترك عثمان مسؤولا عن المعسكر، وعند المساء كان يعود إلى نفس الموقع، حيث كان يحضر المسلمون الجرحى لتضميم جراحهم. وفي أحداث هذه المعركة نجد أيضا ذكر مبارزة مرحب واستشهاد عامر بن أكوع. وتفصيل ذلك أنه في أحد تلك الأيام خرج مرحب القائد اليهودي للحصن الذي لم يكن له نظير في الشجاعة والجرأة من الحصن، وبدأ يتحدى المسلمين، وهو يلوح بسيفه بكبرياء وغرور منشدا هذه الأبيات: قد علمت خيبر أني مرحب،
شاك السلاح بطل مجرب إذا الحروب أقبلت تلهبوا. وعندما سمع عامر بن أكوع تحدي مرحب خرج من الجيش إلى الميدان وأنشد هذه الأبيات: قد علمت خيبر أني عامر شاك السلاح بطل مغامر. ومعناها قد علمت خيبر أنني عامر المدجج بالسلاح البطل المغامر الذي ينشد الشعر بلا خوف في خضم المخاطر الحربية. ثم توجه الاثنان وبدأ في مهاجمة بعضهما البعض. ضرب مرحب بسيفه فصد عامر الضرب بدرعه، ثم انحنى سريعا وضرب من الأسفل، ولكن لأن سيفه كان قصيرا فبدلا من أن يصيب مرحبا ارتد السيف وأصاب عامرا نفسه، مما تسبب له في جرح عميق أدى إلى استشهاده. كان هذا هو الشهيد الثاني في هذه المعركة، وقد دفن شهيدان في قبر واحد في الرجيع. يقول سلمة بن أكوع: إنه عندما قتل عمي عامر بن الأكوع بيده هو، قال بعض الصحابة: حبطت أعمال عامر. فذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم باكيا وقلت: يا رسول الله، حبطت أعمال عامر؟ فقال صلى الله عليه وسلم: من قال ذلك؟ قلت: يقول بعض أصحابك. قال صلى الله عليه وسلم: كذب من قاله، إن له لأجرين. وجمع بين إصبعيه: إنه لجاهد مجاهد، قل عربي مشى بها مثله. وفي رواية أنه لم يولد في العرب ومشى على الأرض مثل عامر، وإن له لأجرين، وقد كذب من قال ما سبق ذكره. لقد قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الرجيع: كذب من قال ذلك، وإن له لأجرين. ومن هنا ظل يرسل الصحابة إلى 10 أيام متتالية لفتح حصن ناعم. إن فشل هذه المهمة عدة مرات وإصابة الصحابة بالجراح وشهادة صحابيين شجع اليهود أكثر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة: لأعطين الراية غدا رجلا يفتح على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. قال بريدة: فبتنا طيبة أنفسنا أن يفتح غدا. وبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها. فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها. قال أبو هريرة: قال عمر: فما أحببت الإمارة قط حتى كان يومئذ. قال بريدة: فما منا رجل له من رسول الله صلى الله عليه وسلم منزلة إلا وهو يرجو أن يكون ذلك الرجل، حتى تطاولت أنالها ورفعت رأسي لألي أعطاها. وفي حديث سلمة وجابر: كان علي تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفره إلى خيبر، إلا أنه قلق بعد ذلك بشدة وجاء لرمد شديد كان به لا يبصر. فلما سار رسول الله صلى الله عليه وسلم قال علي في نفسه: كيف لي أن أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فلاحق بالنبي صلى الله عليه وسلم. عندما أصبح النبي صلى الله عليه وسلم وصلى الفجر وطلب الراية، وقام وألقى الوعظ في الناس وقال: أين علي؟ قالوا: يشتكي عينيه. فقال صلى الله عليه وسلم: فأرسلوا إليه. قال سلمة: فجئت به. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لك؟
قال رمدت حتى لا أبصر ما قدامي. قال صلى الله عليه وسلم أدنوا مني. يقول علي فوضع صلى الله عليه وسلم رأسي عند حجره ثم بزق في ألية يده فدلك بها عيني. قالوا فبرأ كأن لم يكن به وجع قط، فما وجعهما علي إلى يوم وفاته. ثم دعا النبي صلى الله عليه وسلم لعلي وأعطاه الراية. لقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الحادث وقال: وفي يوم خيبر سنحت لعلي فرصة لنيل شرف، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: اليوم لأعطين من أحب الله وأحبه الله تعالى، وأستودع السيف للذي فضله الله تعالى. يقول عمر رضي الله عنه: كنت موجودا في هذا المجلس وكنت أرفع رأسي حتى يراني رسول الله صلى الله عليه وسلم فيعطيني إياه، ولكنه يرى ويصمت، وأرفع رأسي مرة أخرى فينظر ويسكت حتى أتى علي وقد تشددت عيناه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تقدم يا علي. فلما وصل إليه بصق في عينيه وقال: عافى الله عينيك، خذ هذا السيف الذي استودعك الله إياه. وقال سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في مكان آخر: ذات يوم أخبر الله تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن فتح هذه المدينة مقدر على يد علي، فدعا صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه صباح اليوم التالي وأعطاه راية، فهاجم علي الحصن مع الجيش الصحابة، وعلى الرغم من أن اليهود كانوا متحصنين في الحصن إلا أن الله أعطى عليا وأصحابه الآخرين قوة في ذلك اليوم، حتى فتح الحصن الأول قبل المساء. فجاء علي مسرعا بالراية ووصل تحت الحصن ونصبها في وسط الحجارة. قيل بشأن قتل الأعداء في رواية جابر رضي الله عنه إن أول من خرج للمبارزة من حصون خيبر كان حارثا أخا مرحب، فقتله علي رضي الله عنه، فعاد أصحاب حارث إلى الحصن. كذلك قتل القائد اليهودي عامر حيث خرج للمبارزة وكان رجلا ضخم الجثة، فخرج له علي رضي الله عنه ووجه إليه عدة ضربات، ولكن لم تؤثر أي منها. ثم ضربه علي رضي الله عنه على ساقه فجلس، فقتله رضي الله عنه وأخذ سلاحه. ثم هناك حادثة قتل قائد يهودي وهو ياسر الذي خرج طالبا المبارزة، فخرج له محمد بن مسلمة فقتله. إذن قتل ياسر أيضا أخو مرحب. قال ابن إسحاق إن ياسرا برز وهو أخو مرحب وكان يرتجز. وكتب محمد بن عمر أنه كان الأقوى بينهم وكان لديه أسلحة حربية يدوس بها الناس. فخرج إليه علي رضي الله عنه فقال له الزبير بن عوام: أقسم أنك لن تقف بيني وبينه. فقال الزبير: سأقاتله. فتراجع علي رضي الله عنه، وعندما خرج الزبير رضي الله عنه نحو الكافر قالت أمه صفية: يا رسول الله سيقتل ابني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلا، بل ابنك يقتله إن شاء الله. فخرج الزبير إليه مرتجزا فتقاتل فقتله الزبير. ثم خرج من الحصن مرحب أكبر مقاتل خيبر شجاعة مدججا بسلاح وهو يرتجز: قد علمت خيبر أني مرحب،
شاك السلاح بطل مجرب إذا الحروب أقبلت لهبوا. فبارزه علي رضي الله عنه لابسا جبة حمراء فاستل سيفه وارتجز بالأبيات التالية: أنا الذي سمتني أمي حيدرة كليث غابات كريه المنظرة وفيهم بالساعي كيل السندرة. مفهوم هذا المثل العربي يماثل قولنا: سوف أرد عليك بكيلو وربع مقابل كيلو، أو رد عليه بالحجر مقابل اللبنة. والصاع يساوي 3 كيلوغرامات تقريبا، أما السندرة فمكيال أوسع من الساع بكثير. يقول راوي: ثم ضرب علي رضي الله عنه بسيفه رأس مرحب فقتله، ثم كان الفتح على يديه رضي الله عنه. وفي رواية: تقاتل علي رضي الله عنه ومرحب، تقدم علي وضرب مرحبا بسيفه ضربة شقت خوذته ورأسه حتى وصل السيف إلى أسنانه. ثم شن القوم الغارة مع علي رضي الله عنه حتى فتح الله الحصن على يده. وقال بعض أصحاب السير إن محمد بن مسلمة هو الذي قتل مرحبا. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: خرج مرحب من الحصن وجمع سلاحه وأخذ يرتجز، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لهذا؟ فقال محمد بن مسلمة: أنا له يا رسول الله، والله لقد قتل أخي بالأمس. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقم إليه، اللهم أعنه عليه. فلما دنا أحدهما من صاحبه دخلت بينهما شجرة عمرية أي قديمة، فجعل أحدهما يلوذ بها من صاحبه، كلما لاذ بها منه اقتطع بسيفه ما دونه حتى برز كل واحد منهما لصاحبه. ثم حمل مرحب على محمد فضربه فاتقى بالدرقة، فوقع سيف مرحب فيها فعضت به فأمسكته، وضربه محمد بن مسلمة حتى قتله. كتب الحافظ ابن حجر شارح البخاري: قال ابن إسحاق وموسى بن عقبة والواقدي وغيرهم من أهل السير إن الذي قتل مرحبا هو محمد بن مسلمة، والحق أن الذي قتله محمد والحارث أخو مرحب، فاشتبه الأمر على بعض الرواة وذكروا اسم مرحب بدلا من الحارث. وإن لم يكن الأمر كذلك فإنما في صحيح مسلم مقدم على ما سواه، حيث ورد فيه عن مسلمة بن الأكوع أن علي رضي الله عنه قتل مرحبا. ورواية صحيح مسلم مقدمة لسببين: الأول أنها أصح سندا، والثاني أن جابر رضي الله عنه الذي روى أن محمد بن مسلمة قتل مرحبا لم يشهد غزوة خيبر. وليكن معلوما أيضا أن كتب التاريخ والسيرة قد اختلف بشأن الحصن الذي حصلت فيه مبارزة مرحب وغيره من اليهود وقتلهم. البخاري ومسلم وغيرهما من كتب الصحاح الستة لم تذكر اسم أي حصن بهذا الصدد، وكذلك بعض كتب السير مثل ابن هشام وطبقات ابن سعد وشرح زرقاني وغيرها قد ذكرت هذه الواقعات، ولكنها لم تخصص أي حصن، غير أن بعض المصادر ذكرت أن هذه الأحداث وقعت في حصن القاموس، بينما ورد في بعضها أنها وقعت في حصن ناعم. على كل حال، ظل النبي صلى الله عليه وسلم يغير مع المسلمين على هذا الحصن
حتى فتحه الله تعالى لهم في اليوم العاشر. ولم يذكر المؤرخون أي غنائم وسلاح حصل عليها المسلمون عند فتح قلعة نعيم التي كانت أمنع قلاع خيبر. من المحتمل أن المسلمين لم يغنموا عند فتحه أي شيء يذكر، لأن اليهود كانوا قد نقلوا نساءهم وأطفالهم إلى قلاعهم الأخرى سلفا استعدادا للطوارئ. ولما إن هزموا وعجزوا عن صد هجمات المسلمين على قلعة نعيم، انتقلوا هم أيضا إلى قلعة سعد بن معاذ، ولم يقع أي منهم أسيرا في أيدي المسلمين في المعارك التي جرت في تلك القلعة. سوف أذكر في المستقبل إن شاء الله تعالى مزيدا من تفاصيل الأحداث التي جرت في الحصون الأخرى. وكما هي عادتي أن أحثكم دوما على الدعاء، فأدعوكم إلى أن تدعوا لتحسن أوضاع العالم وأوضاع المسلمين خاصة، فادعوا كثيرا للمسلمين عموما وللفلسطينيين خاصة. يبدو أن الفلسطينيين مسرورون بأن الهدنة قد حصلت وسوف تؤدي إلى تحسن الظروف، ولكن الواقع أن الأوضاع تزداد سوءا على سوء. إن استراتيجية الرئيس الأمريكي الجديد وخططها قد بلغت منتهى الظلم. كان الأمريكان يقولون من قبل إن هذا الرئيس ليس خطرا لبلدنا، كما لن يتدخل في أمور البلاد الأخرى، ولكنه قد صار الآن خطرا على العالم كله. رحم الله الفلسطينيين ورحم أهل الدنيا وحماهم من خطره. على البلاد العربية خاصة أن تفتح عيونها وأن تسعى للاتحاد، إذ لا مناص من ذلك، وإلا فليست فلسطين فحسب، بل كل البلاد العربية ستواجه نكبات شديدة. لا شك أن أصوات بعض غير المسلمين بدأت ترتفع بحق الفلسطينيين ضد المظالم المنسبة عليهم، ولكن القوي سكران كليا في هذا الوقت بسكر قوته ولا يستمع لأحد. لذا فإن المسلمين بأمس الحاجة إلى التوجه إلى الدعاء، ومن واجبنا أن ندعو لهم، إذ ليس بأيدينا أي قوة أخرى. كذلك أدعو للأحمديين في باكستان أيضا، فإن أوضاعهم تزداد سوءا من حين لآخر بسبب المعارضة. ودعوا للأحمديين في بنغلاديش أيضا بأن يحميهم الله تعالى من كل أنواع المعارضة والهجمات. ودعوا للمظلومين في كل مكان وللأحمديين أيضا بأن يحميهم الله تعالى بحمايته وأمانه، وأن يلهم أهل الدنيا الصواب، ويجعلهم يهتمون بإرساء دعائم الأمن والسلام في العالم. وفقنا الله تعالى للدعوات. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.